بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. فإن الله سبحانه وتعالى يخلق ما يشاء ويختار، فاضل بين الأزمنة ونوع بين العبادات حتى لا يسأم العبد من العبادة. وإن من الأزمنة الفاضلة التي فضلها الله سبحانه وتعالى شهر الله المحرم. يقول الله جل جلاله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في خطبته في حجة الوداع: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم، ذو القعدة وذو الحجة وشهر الله المحرم ورجب الذي بين جمادى وشعبان. فشهر الله المحرم حث فيه النبي صلى الله عليه وسلم على الصيام. يقول عليه الصلاة والسلام: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم. ونسبه إلى الله سبحانه وتعالى نسبة تشريف: شهر الله الذي تدعونه المحرم. وإن من الأيام الفاضلة العظيمة التي يكفر الله فيها الخطايا ويرفع الدرجات صيام يوم عاشوراء. يقول عنه النبي صلى الله عليه وسلم: أحتسب على الله سبحانه وتعالى أن يكفر سنة ماضية. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه، بل كان يصومه حتى في الجاهلية. ولما بعث صلى الله عليه وسلم كان يصومه في مكة، فلما هاجر إلى المدينة صامه، وقدم على اليهود وهم يصومونه فسألهم عن ذلك فقالوا: نحن نصومه شكرا لله سبحانه وتعالى، لأنه يوم نجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فيه فرعون وقومه، فنحن نصومه شكرا لله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بموسى منكم. وصامه عليه الصلاة والسلام وبقي يصومه. فلما كان في آخر عمره عزم على أن يصوم يوما قبله ويخالف اليهود، فقال عليه الصلاة والسلام: لئن بقيت إلى قابل لأصومن 9. فهذه بعض فضائل هذا الشهر. فعلى المسلم أن يجتهد في العبادة، وأن يسارع إلى الخير، وأن يجتهد فيما يرضي الله سبحانه وتعالى، وأن يبتعد عن الذنوب والمعاصي، خصوصا في الأشهر الحرم. يقول الله سبحانه وتعالى فيهن: فلا تظلموا فيهن أنفسكم، فالسيئة فيهم أعظم من السيئة في غيرهم. نسأل الله يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.